بس فزع خوالك من يمسك ضيج. بس فزع خوالك من يمسك ضيج. الخال يصير محزم لو نخب نخته. اي نعم. بس فزع خوالك من يمسك ضيج. الخال يصير محزم لو نخب نخته. هذا الخال أول من يقف بالكون، وتطق قبل التفق بالموز ما تفقته. أخمك هذا وتشم ريحة أمك بيه. الخال عقال هيك العرب واصفته. اي نعم. هذا الخال أول من يقف بالكون. نعم. وتطق قبل التفق بالموز ما تفقته. نعم. ايه. هذا الخال أول من يقف بالكون، وتطق قبل التفق بالموز ما تفقته. نعم. أخمك هذا وتشم ريحة أمك بيه. الخال عقال هيك العرب واصفته. نعم. هذا البيت سمت أمك أخت رجال. هذا البيت سمت أمك أخت رجال. هذا المن يسولف حلوة سالفته.